كيجمع السلعه ديالو كيمشي في حالته. اما هاد المزوره حشومه، الانسان بعدا هو الاول راه كيكون هو شخصيا موثق على نفسه. غادي نمشي ناخذ مثلا شي حاجه كنقرا السميه، كنقرا لاضات، كنقرا هذه وكناخذها. راه واخا شوف مصطفى خويا، ما عجباتكش المزوره غنبدلوا لها السميه اسيدي المقلده. ما كاينش مقلده، هذه هضره حيده عرفتي يعني. يا خويا ولكن بلاتي وانا غنمشي معاك بعد من هادشي، هذا رايك انا غنحترم. ملي كتشوف اسيدي واحد السبرديله مثلا الميريكانيه ولا من ديال شي بلاد كدير مثلا واحد الثمن وهنا كتلقاها مصوبه في المغرب بثمن اخر، اش غتسميها هادي؟ لا والله ما يديها. اسمع، اذا كانت سميه في الميريكان كدير، اسمع الحمد لله، خص الانسان يشكر النعمه ديال الله. دابا غنقول لي هادي اش غتسميها اخويا مصطفى؟ وانا نكمل لك باش تفهم. خص الانسان يشكر النعمه ديال الله من هذا البلاد الزوين كيستقبل. شحال هذه راه الا بغيتي السبرديله الميريكان خصك تمشي عليها بجوج مليون باش تاخذها من النعمه. دابا كتوصل لك حتى المول انترناسيونال، سلعه كتصور في الميريكان وكتباع في المول بثمن الميريكان. انا ما كنهضرش على هادي يا مصطفى، كنهضر على ديك السلعه اللي قلتي انت كتباع بين قوسين في المول، ولكن تلقاها مثلا في القيصريه حداك. اش غنسميو هادي؟ ماشي نفس السميه. لا نفس السميه كنهضروا عليها السي مصطفى. لا والله ما اتحدى اي واحد كانت نفس السميه، اتحدى. ودابا هادشي اللي كاين في السوق شنو هو السي لا مصطفى؟ ما كاينش. انا تاجر كنقول لك في السطور ما كاينش هادشي هذا. اللي قال لك شي حاجه اتحدى التليفون ديالي لا كارت ديالي والله ما يكتب السميه، يكتب السميه واحده اخرى. انا سميتي مصطفى، ما يمكنش شي واحد يدير لي النماذج كارت ديالي. نعم واخا انا هذا المغرب راه شوف اسمع انا نقول لك هذا غادي حيدها. الا قال لك شي واحد انا اتحدى والله ما تكتب السميه، سوى الا كانت كافيو. نعم. بالنسبه لك انت لا كونترفاسون او التزويره ولا هادشي ديال الكوبي ولا ليميتاسيون ما كاينش. ما كاينش في هاد البلاد شي حاجه واحده. انا نقول لك علاش، انا بحال دابا حنا عندنا الحمد لله والشكر لله الدعم ديالنا طالع. الا دخلت السلعه على الجزائر ودخلت مهربه بلا ديوانه، هذه كتسمى طلبا لا علاقه بين كل واحد. الله خلق الجنه وخلق النار، شنو هذاك؟ نعم. واخا سي مصطفى كنشكرك بزاف، تبارك الله عليك. غنرجع عند الضيف ديالي. الوغ شكون كيستافد من هاد السلع اللي كنقولوا حنايا مقلده مزيفه مزوره، وشكون كيتضرر منها؟ هو اللي كيستافد منها حقيقه هو المصنع مباشر لهذا المنتوج، واللي كيتضر منها راه قطاعات كثيره كتضر. اولا كيتضر منها المستهلك اذا خدا هذاك المنتوج على اساس انه راه اسم اخر ماركه كيف ما كنقولوا، هو خداها اسمه اذا راه ولا قام بالتلاعب به وتصوير فيه في المنتوج. ثانيا كيضيع المجتمع كذلك، لانه ضيع اقتصاد البلاد. حنا جايين كذا اقتصاد البلاد، وكتضيع الدوله كذلك في الضرائب، لانه ملي كنهضروا على لا كونتربوند، ملي كنهضروا على كونترفاسون راه عندها علاقه مباشره مع لا كونتربوند. حتى ما يمكنش تخرج لي كونترفاسون بواحد سميتو بحال هكذاك. وهذا السؤال هذا غادي نطرحوا عليك مباشره من بعد من الاخبار. منين كتجينا هذه السلعه اللي كنقولوا حنايا مزوره او لا كوبي او لا ماشي اوريجينال، ولكن مباشره كيف ما قلت مع من بعد الاخبار اللي غتقدم لنا باللغه الفرنسيه من عند الاوريجينال. مريم تارك صباح الخير. صباح النور. Voici ce qui fait l'essentiel de l'actualité de ce lundi 30 novembre. À l'occasion de la journée internationale de la solidarité avec le peuple palestinien, Sa Majesté le roi Mohamed VI a adressé un message au président du Comité des Nations Unies pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien, Cher Nyang. Le souverain a souligné que la cause palestinienne constitue la clé de voûte de toute solution permanente et globale au Moyen-Orient. Il a appelé à dépasser le blocage du processus de paix et de relancer les négociations directes entre Palestiniens et Israéliens. En tant que président du comité Al-Quds, issu de l'Organisation de la coopération islamique, Sa Majesté le roi n'a cessé d'appeler à la préservation de l'unité et de l'inviolabilité de cette ville singulière. Souligne le message royal, notons que sur le plan économique, le renforcement des potentialités et des capacités de résistance des Makdissi passe par la mobilisation et l'exploitation de toutes les ressources et de tous les moyens matériels disponibles pour mettre en œuvre les programmes de développement humain à Al-Quds. Les programmes de développement des provinces du sud du royaume seront venus de la séance mensuelle de plénière consacrée aux questions orales relatives à la politique générale auxquelles répondra le chef du gouvernement Saïd Othmani. Les travaux de cette séance se dérouleront dans le respect des mesures sanitaires mises en place par les organes de la Chambre. Et
commencent aujourd'hui les examens pour l'obtention des permis de conduire au centre d'immatriculation des véhicules de Bois Alpha seront suspendus. L'Agence nationale de la sécurité routière, l'ARSA, a précisé que les accès au centre seront réduits et limités au dépôt de dossiers et au retrait des permis de conduire et des certificats d'immatriculation des véhicules, les cartes grises, à travers des rendez-vous à prendre sur la plateforme dédiée à ces défis. Cette mesure urgente s'inscrit dans le cadre du renforcement des mesures de précaution pour lutter contre la propagation de la pandémie du coronavirus, pour assurer la sécurité et la santé des utilisateurs et du personnel du centre. On ouvre le dossier international par le dernier round des pourparlers entre l'Union européenne et le Royaume-Uni. Le ministre britannique des Affaires étrangères Dominic Raab a appelé l'Union européenne à accepter la position de principe du Royaume-Uni sur la pêche, un des principaux points d'achoppement des négociations. Les négociations entrent dans une phase cruciale. Le temps presse pour les deux parties qui doivent conclure un accord avant l'expiration de la période de transition du Brexit à la fin de l'année. Et le Royaume-Uni et l'Union européenne se sont lancés dans des discussions longues et chaotiques au mois de mars dernier, après que le Royaume-Uni a officiellement mis fin à son adhésion à l'Union européenne le 31 janvier. Elle vise essentiellement à conclure un accord sur les futures relations commerciales avant l'expiration de la période de transition. Et aux États-Unis, le président élu Joe Biden a nommé une équipe de communication à la Maison-Blanche entièrement féminine. Joe Biden et la vice-présidente élue Kamala Harris cherchent à mettre l'accent sur la diversité dans les nominations annoncées jusqu'à présent, avant de prêter serment le 20 janvier prochain. Ces nominations ne nécessitent pas la confirmation du Sénat, contrairement à la plupart des postes du cabinet. 11h34, c'est la fin de cette émission. Le retour de l'actualité à partir de midi dans le carrefour de l'info. À présent, la suite de Kelmalikom avec Redouane Falouhi. Kelmalikom مع رضوان فلوحي. شكرا مريم، شكرا لكم مستمعينا الكرام. 0522 67 41 42 رجع عند السي وديع في انتظار ناخذ المكالمات. الوغ قلت هاد السلعه هذه اللي كنهضروا عليها مقلده ولا مزيفه ولا مزوره، ملي كتجينا واش كنا كندخلنا من لا كونتروبوند، لانه كاين مصانع عندنا اللي كيخدموا عادي زعما كيديروا معاهم حتى شي واحد. السلعه اللي كتدخل اللي كتكون في السوق المغربيه هي عندها جوج ديال الا بغينا نقولوا الروافد ديالها اللي كيدخلوا دو سورس اللي غادي يدخلوا منها. اما كتدخل اترافير لي فرونتيير دونك الشرق ولا من الجنوب ولا من الشمال، واما كتدخل اما كتصنع في المغرب. وكنعرفوا بانه الصناعه المغربيه فيها واحد الكم هائل ديال المنتوجات المزوره، حيث انه في التقرير ديال الكومبياك في 2013 كانت عندنا كان كيقرر بانه كاينه بين 6 حتى 12 مليار ديال الدرهم ديال البرودوي دو كونترفاسون، ديال المنتوجات اللي هي مقلده. هادشي في 2013. دونك 2020 مازال ما عندناش شي. من 2013 دابا ما دار والو. ما عندناش شي دراسه غادي تكون اكيد بانه غادي يكون اكثر من ذلك. فالمنتوجات كتدخلنا على انيسيالمون من الجزائر، كتدخلنا من الجزائر، كتدخل لنا من كنهضروا على الكونتروبوند، لانه اغلبيه ديال المنتوجات اللي هي كتجينا كونترفيت كتجينا مثلا